السلام عليكم la famille، كنتمنى كلشي يكون بخير. عاد خرجت من la salle وكان عندي واحد ال client وكان عاود لي على الاخ ديالو كيفاش جا لالمانيا وداك الشيء، وراني الطريقة وقلت نبارطاجيها معكم ودرت فيديو. المهم بغيتكم تبارطاجيو ال maximum وطاقيو صحابكم باش هما يستافدوا اخوتي. هذا ما كان اخوتي، يلا شوفوا الفيديو اخوتي. كنتمنى كلشي يكون بخير. المهم بغيت نبارطاجي معكم واحد الحاجة اللي بزاف الناس كيسولوني كيفاش هادي، كيفاش نطلع هادي. المهم جبت لكم واحد الطريقه، او معايا واحد ال client دابا في الصباح وكنت كندوي معاه ويشرح لي واحد الطريقة ديال المانيا. المهم خويا حمزة تبان ماشي مشكل. ماشي مشكل. المهم ها هو غيشرح لكم كل شيء. مرحبا، السلام عليكم خويا. ال plan ديال المانيا هو التكوين المهني، ال Ausbildung. اول حاجة خصك تكون عندك باك ولا niveau bac، وخصك تقرا اللغه. اول حاجة هي تقرا اللغه. كاين بزاف ديال les centres في المغرب. في الاول كان غير جوت، دابا كاينين بزاف ديال les centres. اي centre ديال اللغة خصك تاخذ B1، B1 ولا B2. اشرح لهم B1. B1. B1 بحال قلتي، فهمتي؟ تكون جملة مفيده، تبريزونتي راسك، صافي. يعني je mange le pain، صافي، هادشي اللي كاين. والمانيا واحد اللغة كتبدا من ال zéro، يعني ديك العام ديالك 8 شهور الا درتي intensif غتجيب B1 ديالك والامتحان كيكون ساهل. المهم غير على قبل الفيزا باش دوز. ثاني حاجة خصك تقلب على الخدمه، ياك؟ المانيا عندها بزاف ديال ال besoins في tout ce qui est aide sociale، كيتسمى ال Pflege. اي حاجة عندها علاقة بالمساعدات الاجتماعية محتاجين الناس، وما عندش بدون زعما complexe ديال l'âge ولا شي حاجه. يعني في اي سن كان عندك، من 18 عام حتى ل 40 عام وما فوق، ممكن انك تطلع. يكفي انك تلقى خدمه. كاينين بزاف ديال les sites ممكن تدفع فيهم. غير تلقى الخدمة كتقرا وكتخدم. كتمشي عند اي مدرسه، ال Schule ديال Ausbildung، كتدفع لهم بلي راك لقيتي الخدمه، كتقرا عندهم، كيعطيوك contrat ال minimum 1000 اورو، 1000 وشي حاجة brut، 1200 brut. كنعرف بزاف ديال الناس مشاو ب 1200 brut. كتقرا وكتخدم 3 سنين ديال ال contrat، كيتطبع عليك عام ديال الفيزا وكتغونوفلي، كتولي عندك 3 سنين وكتكمل 3 سنين ديالك، كتولي عندك diplôme européen ممكن انك تخدم به في الالمان قانوني بلا ما تتبع طريق ديال شي طريق اخرى ولا شي واحد ينصب عليكم. هذاك الشيء اللي بامكان اي واحد يديرها. خصكم غير تسولوا مزيان وتقلبوا على هاد اللعيبة ديال التكوين المهني بالالمانيه، ال Ausbildung. اسمحوا لي على النطق، ما كنهضرش بالالمانيه. وبالنسبة للناس اللي باغي يمشيو بحالو، كتسوى تمشي قرايه، زواج، contrat، فهمتي؟ كاين هاد الطريقة هو يشرح لكم. وكاين واحد السيد، انا نخلي لكم الانستغرام ديالي تكونتاكتيوني ونخلي لكم ال numéro التليفون ديالو الا بغى مول هذاك السيد اللي غيقدر يعاونكم. معاه الا المهم هو يستشر معاه. مرحبا، الله يسهل. المهم هذا ما كان. راه الاخ ديالو راه تا هو مشى بهذا الشيء، وهذا الشيء ما فيه لا risque لا حتى شي حاجه. هذا الشيء راه قانوني اخوتي، فهمتي؟ ما حدك غتقرا، غدوز formation، هذاك الشيء اللي كاين، غدير formation. داكشي اللي ولا سهل لك الله راه غتجي غتبدا حياة جديده. هذا ما كان اخوتي، والله يسهل على اي واحد. حنا كنبغيو نبارطاجيو معكم شي حوايج اللي زوينين، فهمتي؟ شي حاجة فيها الافاده، ماشي تمشي تجي تريسكي في البحر هادي، والديك كيتسناوك، بزاف د الحوايج، فهمتي؟ والله يسهل على اي واحد اخوتي، وشكرا بزاف اخويا حمزة على الاستفادة اللي عطيتي للدراري. الله يحفظك. ومرحبا بكم اخوتي، احتاجوا شي حاجة مرحبا. يلا تهلاو في راسكم.